سلام خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ بخير الحمد لله. المهم اخوتي، عيش نهار تسمع اخبار، عيش نهار تسمع اخبار. والخبر ديال اليوم هو اسعد الشرعي. اسعد الشرعي غيشري دار فوجدة. اسعد الشرعي غيشري دار فوجدة وغيتحدى تبون، وغيتحدى تبون الرئيس الجزائري الكرغولي، ويتحدى التبونيين. سمعتيوني؟ ودابا اسعد الشرعي جاه واحد الهجوم كبير، علن باش يمشي للحسيمه، من وجده غيمشي للحسيمه. هو يجي هجوم كبير، جا هجوم كبير قبل ما يدير ال live وقبل ما يمشي للحسيمه. شنو هو هذا الهجوم؟ اولا قالوا ليه ما تجيبش معاك عبد الواحد، قال ليه ما بغيناش شي واحد، ما بغيناش الانبطاح وما بغيناش هذيك الكلمة ديال خاوه خاوه، وواحد تيخاف خواف وتيخاف من الجزائر، وهذا ما بغيناش ديك الكلمة خاوه خاوه. اللي تيقول خاوه خاوه ما يدخلش عندنا للحسيمه. هذه الاولى، هذه قالوها على عبد الواحد. وقالوا ليه سير لمراكش، رجع لمراكش. قال لي هذيك خاوه خاوه ما عندنا ما نديرو بها. ثاني حاجة، هاجموه صحاب الناظور، هاجموه صحاب الناظور، قالوا ليه علاش ما جيتيش للناظور، علاش مشيتي للحسيمه؟ قال ليه الناظور راه كبيرة وزوينه وفيها مناظر، وهي على الحدود مع، هي على الحدود مع مليليا، علاش ما تجيش وتشوف هذوك المناظر وتشوف راه الناظور مزيانه والناظور الناس مزيانين والمناظر وبزاف ديال الامور. هادشي قبل ما يدير الزيارة ديالو. شو شحال ديال الهجومات جاو عليه، شو شحال ديال الهجومات جاو عليه. المهم اخوتي وخواتاتي، واحد الحاجة اخرى هي على هذاك سميتو، على تبون، على الرئيس تبون. رئيس تبون الجزائري الكرغولي تبرع بمليار دولار، تبرع بمليار دولار، مليار دولار للأفارقة، للاتحاد الأفريقي. علاش تبرع بهذا المبلغ مليار دولار؟ تتبغيش تخرج ليا مليار دولار، علاش تبرع به؟ تبرع به باش هادوك الاتحاد الافريقي يعترفوا بالبوليزاريو وما يخرجوش من الاتحاد الافريقي. تبرع لهم مليار دولار باش يخليو البوليزاريو في الاتحاد الافريقي. واخا المغرب صافي في المراحل الاخيرة، المغرب والسي بوريطه صافي بغاو يخرجوا هذيك، صافي غيخرجوا البوليزاريو من الاتحاد الافريقي. ولكن هاد الكراغيله وهاد التبون وهادو ما تيعرفوش اللغة ديال الهضرة، تيعرفوا غير لغة المال واللغة ديال البترول واللغة ديال فلوس البترول وفلوس الغاز، تيحركوا غير الفلوس، ما تيعرفوش يهضروا، تيعرفوا غير شي وير شاوي هنا، غير شي هنا، غير شي هنا، غير شي هنا، باش هادشي كله باش يقسموا المغرب وباش يديروا الفوضى في المغرب. هادشي كله ضد المغرب. واخا هما هاد التبون تيخرج على الناس، على الجزائريين، وتيخرج عليهم وتيخليهم عايشين في الطوابير وتيخليهم بلا خدمة بلا ردمه وبلا فلوس وفي المجاعة وفي الطوابير، وهاني عنده هذوك الفلوس كاملين ديالهم ديال الغاز والبترول تهديهم الافارقة وتهديهم البوليزاريو. سمعتوني اخوتي وخواتاتي؟ المهم اخوتي، الياس المالكي، الياس المالكي، هجوم على الياس المالكي، هجوم على الياس المالكي في ال live. البارح الياس المالكي دار live تيعتذر فيه للمغاربة وتيعتذر وتيقول بانه تيعتذر حيت حرف القرآن الكريم وحرف الآية الكريمة، وبدا تيعتذر وهذا وسمحوا لي وهادي وهادي وهادي. ولكن واخا تيعتذر ودار القرآن هذاك ال live كله دار فيه القرآن ودار فيه الأحاديث، ولكن واخا هادشي كامل جاتو واحد الحملة ديال ال signal. الناس يدخلوا عنده ال live وتيقولوا ديروا حملة ال signal، ديروا حملة ال signal، ديروا الحملة ال signal. يعني دايرين ليه واحد الحملة كبيرة. هذا الياس المالكي قال ليه والو، مشيتي فيها، راه هضر فيك فلان، هضرات فيك لطيفة رأفات، هضر فيك هذا، هضر فيك هذا. يعني هو خايف، هو خايف. وهذاك ال live جاب فيه 1,200,000. صوروا live داروا البارح، جاب فيه 1,200,000 مشاهدة. ما تصوروا هاد العدد هذا. وقال لهم انا سمحوا لي، بقى تيعتذر وهذا. وهادشي كامل انا قلت لكم، هادشي كامل من تاثير المخدرات. هادشي اللي هاد الغلط اللي داروا، كما قال زلة اللسان، هادشي تاثير المخدرات وتاثير راه قالها بفمو المعجون، تياكل هذاك المعجون تيتلف العقل وتيبدا يخربق. هذوك اللايفات تيبدا يشد ال live في الليل وتيبقى يهضر ويخربق ويرون حتى جابها في راسو. سمعتيوني اخوتي وخواتاتي؟ شنقول لكم؟ ودابا مشكل تابعينو بزاف ديال الشباب، تابعينو بزاف ديال الدراري الصغار اللي تابعين ليه اللايفات ديالو وتيتبعوه، وتا هما تيمشيو مع الافكار ديالو، وهذوك الافكار ديالو خاويين عوجيين. يخرج على هاد الشباب اللي طالع. déjà الشباب اللي طالع مسكين راه هو مخربق، تخربق بهاد السوشيال ميديا وهاد اليوتيوب وهادشي اللي كاين، وغايزيد يكمل عليهم. شنقول لكم، هاد اللايفات بحال هكا، بحال هاد الشكل هذا، بحال هاد النوع، بحال ديال الياس المالكي اللي تيهضر هضر في القران. سمعتيوني؟ راه حشومه وعيب وعار هادشي. المهم الله يعفو عليه، والله شنقول لك، الله يعفو عليه والله يرد به. حنا ما باغينش ليه الاذى، ولكن الله يعفو عليه والله يرد به. سمعتيوني؟ حتى الدين خط احمر، الدين واحد، الدين والاسلام ديالنا خط احمر، واحد يبعد منه صافي، ما يقربش للدين، ما يفتيش في الدين، ما يقول لا، ما يهضر على دين، ما يهضر على وضوء، ما يهضر على صلاة، ما يهضر على والو، يسد فمو. مادام هو بنادم ما متخصصش في الدين وما عارفش وماشي ما عنده لا ديبلوم في الدين، ما ضالع في الدين، ما فقي ما والو، يسد فمو ويسكت صافي، ما يعطي لا فتاوي لا والو، ما يقول لا، ما يحرر، ما يحلل، ما يحرم، غير يسد فمو. هذه نصيحة لكم، واحد اللي ما تعرفش يسد فمو، ما يحلل ما يحرم صافي. خلي الناس ديال الاختصاص، الناس ديال وزارة الأوقاف والناس اللي قارين الشريعة وقارين الدين وقارين علوم الفقه، الله يعاونهم، الله يسهل عليهم. هادشي اللي كاين اخوتي. المهم اخوتي هذا هو الفيديو ديال اليوم، تبارك الله عليكم. وديما بنات ولاد بلادي، وديما مغرب، وشعارنا هو الله الوطن الملك، والصحراء مغربية، وتندوف وبشار وتلمسان وكحوز اللي كلشي ديال الله، كلشي مغربي، وملكنا محمد السادس خط احمر. وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله.